السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية للجميع داخل المغرب، خارج المغرب. تنقول لكم جميعا اخواتي، شكرا بعدا اول حاجة على اللايك وعلى الاشتراك اللي تدخلوا وتشجعونا، تنقول لكم شكرا. ولكن حتى حنا ما نبخلوش على الاخوان، كما قلنا لكم دائما اي نوع تنخدموا يعني نوريوكم وتشتركوا معنا نتوما الفكرة ديالكم، وحتى حنا تنشتركوا معكم الخدمة ديالنا والفكرة ديالنا. كما قلت لكم دائما حنا خصنا نتعاونوا مع بعضياتنا ونكونوا يد وحده باش الله سبحانه وتعالى يوفقنا جميعا يا رب العالمين. كما تلاحظوا الاخوان، هذا واحد الصالون مغربي، كما تلاحظوا معنا simple، هذا مبرنز ناضي كما تلاحظوا، راه بال brillant ديالو بكل شيء، غير التصوير شوية على حساب التصوير. وعاد تبعوا معنا وتشوفوا ال brillant ديالو كيفاش نحطهم في يعني عاد مولاهم. كما تلاحظوا دابا مفينيا ناضيين. واللي بغيت نقول لكم والله الاخوان، لا هاد ال finition وهاد التماره اللي تنضربوا وكذا، يعني يستاهلوا اللايك ويستاهلوا الاشتراك. وتنقول لكم مرحبا بكم، انسان ما يخسر والو، دخلوا وشجعونا وشجعوا هاد الصنعة، وبغينا هاد الصنعة هذه العالم كله يشوفها. وحنا وليدات البلاد كما تتعرفوا، وليدات المغرب، وتنحبوا المغرب وتنحبوا جميع الدول العربية والأجنبية. تنقولوا لكم تحية لكم جميعا، كنا خوت مع بعضياتنا وخصنا نتعاونوا مع بعضياتنا. كما قلنا لكم حنا تنوجدوا واحد الفكرة وتنوصلوها لجميع الإخوان، وكل واحد يدي فكرة. كما تتلاحظوا كاينه الخدمة، هذا الشاد الخدمة اللي تتشوفوا هادشي ديال النقش باقا عاد تنفينيو فيه ان شاء الله منين يوجد حتى هما نوريوكم الفكرة كيفاش تيتخدم. كما تتلاحظوا الصالون المغربي هو هذا ال simple مخدوم بالعود ديال pino rojo كما تتعرفوا، يعني بال bois rouge. هذه هي الطريقة ديالو، ديناه الموالي، وتندعيو له حتى هو بالصحة والسلامة. وتنتم الاخوان تندعيو لكم بالصحة والسلامة، والله يحفظنا ويحفظكم يا رب العالمين. هادشي اللي تندعيو الاخوان. حنا الهدف من هذا الشيء كامل تنوصلوا لجميع الاخوان الفكرة. وكما تتعرفوا هادو ال coins ديال الكتاره، كاين اللي تيقول لهم كتاره، كاين اللي تيقول لهم طوابل، كل واحد على حسب المنطقة فين ساكن. هذا الغطايه ديال هاد ال coin كما تتلاحظوا. وكما قلنا لكم حنا تنبغيو نوصلوا واحد الفكرة للجميع، عندنا جميع الانواع كما قلنا لكم ديال هاد الصالون مغربي. عندنا النقش، عندنا ال simple كما تتلاحظوا، دو ال simple تيجيو رائعين وفي اللون ديال العود كما تتلاحظوا معنا. وحنا كما قلنا لكم دائما اي خدمة خدمناها نشاركوها مع الاخوان داخل المغرب خارج المغرب. ثم حنا تندعيو لكم جميعا، تندعيو لراسنا وليكم بالصحة والسلامة، والله يوفق الجميع. حنا الله سبحانه وتعالى خلقنا في الدنيا الا نتعاونوا مع بعضياتنا بالصدق، هادشي اللي تنطلبوا حنايا. وحنا بغينا هاد الصنعة هادي يعني يشوفها العالم، اي واحد دخل عندنا ما ينساناش بواحد اللايك، واللي دخل عندنا جديد تنقولوا له شكرا ومرحبا بك عندنا. تنتواجدوا حنا كما قلنا لكم دائما تنتواجدوا في المدينة العرايش الشمال. وهاد الوكايه كما تتلاحظوا حتى هي ال simple، على حسب تتمشي على حسب الموديل ديال الصالون المغربي. وصراحة في التفريشه تيجيو مزيانين. وكما قلت لكم تادو تيكون اتساع ديالهم ديال 70 الصندوق. هاد ال coin اللي تتلاحظوا فيه حتى هو 70، تتجي فيهم الجلسة مريحه زعما الصراحة، حيت 70 سنتيم، 70 سنتيم احسن فراش هو ديال 70 سنتيم. 70 سنتيم تتجي الجلسة مزيانه يعني في الفراش ديالهم، في التفريشه، لا في الطلامات، لا في المطارب ديالهم كما تتلاحظوا معنا. دابا هادو حيت وجدناهم ان شاء الله لا سخر الله كما شفتوا ديناهم لمواليهم. وكما قلت لكم حتى هما تندعيو لهم بالصحة والسلامة، وتنتوما الاخوان ندعيو لكم بالصحة والسلامة، والله يوفقكم يا رب العالمين. واللي عنده الله يزيدو، واللي ما عندوش تنطلب الله سبحانه وتعالى يوفقه ويعطيه وييسر له الامور ديالو. هادشي اللي تنطلبو من الدنيا. حنا كما قلنا لكم حنا هاد الدنيا الله سبحانه وتعالى خلقنا فيها الا نتعاونوا مع بعضياتنا. هادشي اللي كاين من هادشي كامل، كلشي غيبقى الاخوان هنايا. وتنوجه لكم جميعا التحية، الصراحة تتشجعونا ما تتبخلوش علينا، وكما قلت لكم دائما راه نتوما عزاز وراه نتوما في القلب، وشكرا لكم جميعا. واللي كمل معنا الفيديو تنقولوا له شكرا بزاف. يعني كما قلنا دائما حنا اي خدمة خدمناها دابا هذه فكرة تنوصلوها للاخوان، وانسان يتعاون مع بعضه والسلام. هادشي اللي كاين في هاد الشيء كامل. كما تتلاحظوا معنا هذا هو الصالون ديالنا، وهذا هو ال coin. وعاد ال coin باش مخدوم بالعماره. يعني العمارة دائما تنبغي نشرح للاخوان، هذيك العمارة دائما تتكون صحيحه على حسب هاد الجناب ديالو، هاد الفوقي ديالو ضروري خصك دير عمارة هاد ال coin وهادي باش يبقى دائما مزيان. وكما قلت لكم مخدوم بالعود الاول ال premier ديال pino rojo. حنا في الشمال هنا تنقولوا له ال pino rojo باش تكونوا عارفين، في الداخلية عندنا هنا ولا في الجنوب ولا هادي تيقولوا له ال bois rouge. وكما قلت لكم هذا الرقم الاول premier تنسميوه حنا ال premier، باش كل واحد تنبغي الفكرة توصل لجميع الاخوان. وكما قلت لكم الوجه ديالو فيه 3 سنتيم باش يعطينا داك البومبا، حيت تنبومبيوه باش يعطينا تيكون فيه 3 سنتيم. الفراش ديال 2 سنتيم، يعني ديال 2 سنتيم د الغلظ. في الناحية ديال الصح تيجي صحيح. في اللون كما لاحظتوا معنا دابا وصلناه كما تتعرفوا كي الطريقة كيفاش جا. ال coin تيكون في القنت على حسب 70، تيمشي على حسب السداري ديالو، حيت هاد الصالون درنا له 2 كوانات هما اللي عملنا له، وكاين اللي تيبغي 3، كاين المهم على حسب تيبقى داكشي على حسب ال client. كاين اللي تيبغي 3، كاين اللي تيبغي 2 ديال الكوانات. بحال هاد البلاصة خصها تكون coin ولكن ما بغاش ال coin كما لاحظتوا. هذه هي طريقه الخدمة ديالنا، وتنتمنى من جميع الاخوان اللي بغى يبارطاجي تنقولوا له شكرا لكم جميعا الاخوان. وكما لاحظتوا حتى في الكبر تيجي كبير هاد ال coin كما شفتوا حاليا معنا، حتى في الكبر ديالو تيجي كبير، تيجي يعني مزيان، تيهز الماناط. المهم المسائل ديال مالين الدار حنا اللي علينا تنمشيو على حساب الصالون المغربي. واي واحد بغى شي حاجة الاخوان مرحبا والف مرحبا، عندنا الهاتف ديالنا، عندنا كل شيء. وتنقول لكم اللي وصل معنا حتى لهنا دائما تنقول لكم شكرا لكم، وما تبخلوش علينا الاخوان. اللي بغى يدخل عندنا تنقول له مرحبا والف مرحبا، ودائما عندنا الجديد ان شاء الله، وكاين الجديد ان شاء الله جاي، والفكرة تنبغيو نوصلوها. والثمن الاخوان ضروري نقول لكم الثمن. الثمن ديال هذا الصالون هذا يعني ثمن مزيان، تنحسبوا على حساب كما قلت لكم ال face ديالو ديال 3 سنتيم، وهذا حسبناه ب 300 درهم. هذا ال pino rojo يعني. وتنقول لكم شكرا لكم جميعا الاخوان، واللي وصل معنا حتى لهنا شكرا والف شكرا، الله يحفظكم. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه الصلاة والسلام. وشكرا لجميع إخواتنا كما قلنا لكم داخل المغرب خارج المغرب، وتحية لكم جميعا. وتنقول لكم شكرا على التشجيعات وعلى شكرا بزاف، الله يحفظكم.